الاخوان، السلام عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. اليوم في مدينة بركان، شوفوا الامطار ما شاء الله، اجواء ممطره ما شاء الله هذا الصباح. شوف يا سبحان الله الاجواء كي دايرة، الله يبارك والحمد لله على هذه الامطار الخير في مدينة بركان. اليوم الثلاث، هانتوما الخوت الاجواء، اجواء رائعة ما شاء الله والجو ممطر كما راكم تشوفوا. الاجواء كي دايرة في مدينة بركان. ومازال الشتا الخوت، راه من الصباح هي كضرب الشتا، راه الخير تبارك الله طاح ديال الشتا ومازال الجو مغيم كما راكم تشوفوا. ها هي الحرشه كما راكم تشوفوا ليه. هادي واولوت، هو المزح ديال واولوت. ها هي المدينة تحت. الحمد لله على هذا المطر الخير الخوت، بداية ديال هذا الموسم ديال الامطار، اللهم لك الحمد. طاحت الشتا الخيرات تبارك الله. ها هو السوق، سوق الجملة كما راكم تشوفوه. شوف واش راه يبان لكم، هذا هو سوق الجملة ديال الخضر. هانتم الاجواء الخوت، اجواء رائعة ما شاء الله. هادي لونطيسما ديال واولوت، هي لونطيسما ديال واولوت كما راكم تشوفوا. ها هي المدينة ديال هذا الواد ديال الشراعة، هذا الواد ديال الشراعة كما تشوفوا. هو هابط من زكزل، هذه الطريق اللي كدي لتازاغين، الطريق الجديدة اللي كتخرج من جهة الحرشة. ها هي الطريق الجديدة الخوت ديال لونطيسما ديال واولوت. ها هو المزح، هذه هي الفاكهة ديال المزح كما راكم تشوفوا. شوف الماء الخوت، شوف الماء غادي في الشارع، شوف ديال الماء الخيرات تبارك الله ديال الماء طاحت الشتا الخيرات تبارك الله. ايوا هذا هو الفيديو ديال اليوم ان شاء الله الخوت، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، والله يرحمنا ويعطينا الشتا قد النفع. هذا ما كان الخوت، ونتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله، وتهلاو ليا في راسكم.